السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته المتتبعين الكرام. جينا اليوم الأربعاء مراكش لدايا أكبر السوق كما كتشوفوا، السوق كبير تبارك الله، اللهم بارك. غندخلوا للداخل ديال السوق على بركة الله، عطا الله الخير، اللهم بارك تبارك الله، اللهم بارك. تالينا هذا الخير اخويا الله يحفظك. 86 الواحد ياك، اللهم بارك تبارك الله وبارك فيك. خروف خرفان تبارك الله، 86 الواحد، هذا 86. والله يسر لك اخويا، الله يسر لك اخويا مصطفى تبارك الله. وجود الخير هذا العام تبارك الله. لا شوية بركة الله شوية. والثمن كيبان لك السوق شوية؟ الثمن كاين اخويا، الثمن كاين ثمن. يقدر من هنا للعيد يطيح شوية الثمن، وكلشي ممكن اخويا باش ديال هذاك كلشي ديال الله تعالى، تاع الله ما يقدرش تحكم على شي حاجة ما فعلا كاينه. والله يسر لك اخويا، الله يسر لك. تالين هادو اخويا تقريبا الواحد تقريبا 56 الواحد تبارك الله. الله يسر لك اخويا. كاين شوية الرخاء ولا كاين شوية الغلا؟ ما كاين رخاء ما كاين والو. من هنا للعيد تقريبا ان شاء الله يقدر يكون شي ثمن مزيان، غيطيح الثمن. ما ثمن مزيان ما يطيح والو ان شاء الله، غادي يكون خير ان شاء الله. الناس الكسابه تنسولهم تيقولوا لك اسيدي من هنا للعيد تقريبا غيكون شوية الرخاء ان شاء الله. الله يسر لهم، الله مع الفلاح ومع الكساب، الله يسر الامور لكل واحد. الله يسر لك خويا، الله يحفظك. الحمد لله عطا الله الخير، السوق عامرة تبارك الله، اللهم بارك. اللي بغى يشري دروك يشري، ما كاين باس الا عنده فين يحطو، موجود الخير تبارك الله، اللهم بارك تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك. ما تالينا هذا الخير اخويا 160 اخويا، 160 تبارك الله، اللهم بارك تبارك الله تبارك الله. حاجة مليحة راه تبارك الله. هذا الخروف هذا كما تتشوفوا قال لنا مولاه 160، واش عطاوها لك ولا؟ 160 تبارك الله، اللهم بارك. كاين الخير الحمد لله. وهذا الاخر هذا تالي هذا الخير اخويا 146 146 تبارك الله، اللهم بارك. موجود الخير الحمد لله. وكاين شوية الثمن، الناس معلفه الله يكافئ. بحال دابا عجل هذا تبارك الله راه كبير، هذا 160 واخا تيبان في الفيديو سميتو كبير تبارك الله بزاف. سداسي والله يسر لك اخويا، الله يسر امركم. هذا كما تشوفوا مولاي قال لك 146 تبارك الله، كبير تبارك الله. الله يسخر لك اخويا، الله يسر لكم تبارك الله، اللهم بارك. اللهم بارك. كاين الغنم تبارك الله اليوم في الاربعاء. تقريبا شحال هذا في الثمن تقريبا؟ 162 تبارك الله، اللهم بارك. يا ربي ترحمنا يا رب، الله يا ربي تشوف جهة الفلاح وجهة الكساب تبارك. 168 هذا تبارك الله، يا ربي السخر يا رب. والله يسر لك اخويا، الله يسر لكم. كاين الشراء شوية تبارك الله اليوم، هذا كاين ناس تشري تبارك الله، اللهم بارك تبارك الله تبارك الله على الخير ديال مولانا، اللهم بارك. غنم مخلطه كاينه من 40000 60000، كاينه 100000، كاينه 140، كاينه 160. السوق ما مقادش تبارك الله. غنسولوا هذا السيد تالين هذا الخير اخويا، نقولوا ليه 150 150 تبارك الله تبارك الله. خروف هو كدير السوق شوية اليوم، كاين الثمن، كاين الثمن شوية اليوم، كاين من 40000 60000، لا كاين من 70000 والفوق. شي حاجة مزيانه. بان تيسير لا قياس برادة كله تيسير لا قياس ديالو لا قياس جيبو. كاين اللي بغى يعيط 70 كاين يعيط 80 مول 90 يعيط مول 100 يعيط مول 120 يعيط، كل حسب الاستطاعة ديالو. الله يعطيك الصحة. ومول 50 اخر يعيط. دابا من هنا للعيد تقريبا غير يهبط الثمن شوية ياك ان شاء الله. ونطلبوا من الله السلامة، ونطلبوا من الله شوية الثمن. يا رب يا رب يا ربي يا ربي تكاد المحنة هادي يا ربي. والله يسر لك الحبيب. اللهم امين. الله يسخر، الله يسر لكم. تبارك الله، اللهم بارك.